السلام عليكم البنات، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى بالله انكم تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في اتم الصحة والعافية ان شاء الله باذن الله. جيتكم بنهار جديد وفيديو جديد كيف العادة. مرحبا بكم والف مرحبا ومرحبا بالجميع. اول حاجة شكرا لكم على التعاليق ديالكم، شكرا لكم على المشاركة في هذه القناة. مرحبا بكم جميع. شوف سبحان الله هاد الفول الكحل هذا، هاد البلاصة هادي كان فيها الفول وراني جالسة هكذا فيها وكنلقى فيها هكذا الفول، قلت غادي نصور معكم هذا الفيديو هذا. مرحبا بكم. ما ديرش اول حاجة ما ديوش على الصوت ديالي، فراني جاتني نوبه، جاتني نوبتي. المهم هاد الجو ديال دابا ما عرفنا شنو نديرو. لبسنا الحوايج كيجينا الصهد، حيدناهم كيجينا حيدناهم كيضربنا البرد. المهم الحمد لله على كل حال، هادشي اللي كاين. اللهم لك الحمد، كنحمدو الله ونشكروه على اي حاجة. هذا ما كان. شوفوا انا بغيت صراحة شنو تشهيت البيبوش، وخرجت بقيت كنقلب على البيبوش ما لقيتش. هادي راها خضراء، راها فيها، شوف راه فيها البيبوش. شوفوا الاجواء ما شاء الله، ولكن بغيت البيبوش وخفت انني ندخل في هاد البلاصة هادي طلع معايا شي حاجة تكون شي لفعه هنا ولا ما عرفت. المهم هاد البلاصة هادي ما عرفت واش نلقى فيها البيبوش ولا لا. تشهيت صراحة مع هاد الرواح اللي فيا انا، تشهيت دابا غير شي مريقه ديال المهم شي زلافه ديال البيبوش، مريقه ديال البيبوش. المهم تكون شي زلافه بحال هكاك، تكون طايبه بلا شوب. هادشي اللي كاين. المهم خرجت بقيت كنقلب هنا، كنقلب نشوف واش نلقى ولا ما نلقاش وصافي. وقلت ندير معكم هكذا فيديو. ومرحبا بكم جميعا والف مرحبا. فما تنسونيش من لايكات وتعاليقكم فضلا وليس امرا. الورده هاد شوف خرجت بكاسكيطي، راه كانت الشمس، خرجت كانت مازال الشمس، ودابا راها المهم ما بقاتش الشميشه، رجع الظل صافي. وهنايا راني كنقلب هكا على هاد البيبوش هذا فين غنلقاه. قلت دابا راه يكون صراحة دابا يعني الصيف راه غادي يكون هكذا في الربيع، ولكن ما لقيتش. قلت غنلقاه هنايا في هاد بحال هكا كيكون لاصق هنايا في هاد العوشش هذا، ولكن بان ليا ما كاينش. والله الا انا مع هاد الرواح هذا نتمنى انكم تدعيو معايا بشفاء. كاين فواحد الحبات، شوفوا ها هي فين هي، وكاينين وحدين اخرين الفوق، ولكن ما عنديش كيفاش ندير لهم، بعادين. نشوف هي راه صايم بحال هكا. المهم هذا اللي كيكون هنايا راه كيكون فيه، كيكون واكل غير العشوب بحال هكا. اللي كيكون هنا كيكون لاصق في هذا، كيكون واكل غير العشوب وصافي. خليكم مع الفيديو. نتوما ها البيبوش اللي لقيت غير هاد شوية هذا، ولقيت بيضة. نتوما هاد البيضة هادي لقيتها، ما عرفتهاش واش ديال الدجاج ولا ديال المهم لقيتها. ها نتوما صافي هاد شوية ديال البيبوش اللي لقيت نتوما، ولقط الفول شفتوا وصافي. المهم هما كنبيضو هذا غير ال couche الاول وال couche الثاني مازال. على شنو هذا اللي دايرة به؟ هذا اختي هذه بلاطة، هذه بلاطة، وعاد كنديرو بياضه دايرة بحال الجير. ديك الساعات كنديروها كتخمر، كنبيتوها فازكه ولا كتقي فازكه، ايوا كنجيرو نصبو بها. داك الشيء كيولي. ها انتم الحيط كيفاش كيكون. كتصوبلو اول حاجة كتصوبلو هذا التراب بحال هذا، كتصوبولو وعاد كتولي تعاودو بحال هكا. المهم كيكون واحد التراب بيض بحال الملحة، بحال الجير، بحال الطحين، ماشي بحال الملحة. الملحة راه خرشه. ها انتم اخوتي، ها واخا كنتكرفصو ماشي مشكل، معليش. ملي كندوشو ولبسو حويجاتنا كنوليو غزلان، تبارك الله، صلى النبي علينا، كنتوضاو كنصليو. ايوا الله يتقبل. كندعيو الله سبحانه. ها انتم هذا دار صوباتو، وهذا راه مازال هي عاد كتصاوبو. المهم هادشي دوري لهم داكشي يشوفوه. هادشي كامل كيعجبهم اخوتي المشاهدين هادشي هكايا، كيولي بيض غزيول. هادشي كامل كتصاوبيه بوحدك؟ ايوا هو الله سبحانه. ايوا الله يعاون. انا ما كنعرفش نصاوب هادشي، هي كتعرف. ما تعرفيش وانا وجيت هادشي. هي كتعرف، انا ما كنعرفش نصاوب هادشي. المهم ها نتوما كتصوب. المهم اول حاجة كتصوب هادشي، كتصوب كما قلت لكم هاد التراب هذا هنا في الحيط، يعني كتكون شي بلاصة محلولة بحال هكا كتصوب ليها هكذاك التراب. المهم التراب بحال كتخلطو، بحال كتخلط الرملة، كتصوب هو الاول على ما كيبس. وشرحي لهم انت لي هذه المهنة. هذا ال couche الاول، هذا التراب. كنجيبو التبن الرقيق، نغايده لا تبن، نغايده التبن، المهم رقيق بحال هكا، الرقيق بحال هكا في بلاد بعيدة. كنجمعوه كنقيوه لا فيه شي شوك ولا لا فيه شي حجر، ايوا كنفزقو الغيس كنعفسوه. ها انتم ها هي باش كتصوب هادشي اللي مخلطه هنا راه غير تراب بيض. هادشي اللي مخلطه هنا هو اللي كتصوب به. نتوما كيفاش كتجي. المهم هذه هي الدار ديالنا، راه من الداخل كبيرة، راه هنايا نصور لكم غير هنايا من برا. هاد السلوم ضروري كتصوب السلوم باش كيلحق لها الفوق، كتصوب هكداك السلوم. ايوا صافي هذا صوباتو، هذا صوباتو. يلا انا ما كنتش يعني فاش جيت لقيتها صوبات هادشي هذا. المهم صوبات كما قلت لكم، صوبات التراب هو الاول، وعاد صوبات اللي راه في الروج، وعاد ولات كتبيضوا بحال هكا. ها انتم ها هو الكانون اللي كنطيب اللي كنكون كنصور لكم، ها هو الكانون بحال هكا. المهم هذا راه صوباتو، عاد هاد النهار مازال ما يبش حتى كيبس هذا عاد كتصوب. المهم ها هي صوبات هنايا، هذا راه يبس، وهذا المهم صوبات بزاف مازال ما يابش حتى كيبس هذا، باش ملي كتصوب عليه هذا التراب الابيض ما كيبقاش هكا بحال اللي زرق. وصافي هادشي هذا واش غير كتفزكيه وتصوبي به ولا كتخمريه؟ لا ملي فزكتو في الصباح حيت كيكون فيها الحجار، كتكون وقيله طوبة. اييه كتكون طوبة. ايوا باش كتفزك. نتوما اي والله الله يعاون. المهم مازال لها واحد صباغه واحدة اخرى حمراء كتصوبها هنايا في هاد البلاصة هادي، كتصوبها كتزوق بيها. دابا مازال راه كدير صباغه بيضاء ومن بعد كتزوق. هادشي راه فيه تماره. ضروري من تماره. دابا راه مازال ما يبس هكذا الحيط، راه فاش كيبس كيرجع هكذا الحيط بيض، وكتولي تعاود حتى اخرى يعني بيضة اكثر من هاد البيوضه هادي. من ضروري فاش كتكون الحيط دايرين فيه غير الحرش كيديروا ال couche الاول وال couche الثاني عاد كيبيض. دابا هذا كما كتشوفوا راه مازال يلا صوبات فيه داك التراب في الاول، وعاد تولي تعاودو. شوفوا هانتوما واحد الطير. صافي دابا هذا راه سالاتو ومازال الاخر راه كتصوب فيه.